السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. حتى من البحر، لا راه من هنا صاحبي، حتى انت شوف بعينك. انا راه حاطط خريطة كنقول لك من هنا صافي، ما كتشوفش. شوف ها البحر ها هو هنا، انا كنقول لك ها ملي غنمشيو لهاد الجهة. وانت شنو في البحر؟ راه الطريق، خصك تشوف الطريق ماشي البحر. وانت شوف الخريطة ها هي باينة، ها هي، ها ميدلت، ها هي، انا كتشوف فيها، راه خصنا نمشيو من هنا. ولا صاحبي كنقول لك لا، وما تبقاش تغوت. سد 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 سد، جري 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 اصاحبي، جري جري جري. اخليهم اخليهم عارفين. مشى كاع مشى ياك، بقيتي غير انت. السلام عليكم. وعليكم السلام. هي الدار ديال حمو المار؟ ايه. في مراته؟ ايه. كاين هو؟ لا وليدي. اه. فراسك كنتو مسلفين شي كريديات؟ ايه. 2 مليون اللي تسلفتو. اييه. شحال هادي مبقيتو كتردوا شي حاجة؟ هو ده انت الرشاقي مشى. كيفاش؟ الرشاقي مشى. فهمتي والو؟ العربية. لا اجي محمد. سلام. شحال هادي مبقيتو رديتو حتى ريال؟ هو ده انت تراوري شو ولا؟ اش قالت؟ قالت لك يا الوالد داك الشيء هو اللي كيتكلف ما نعرفش. شحال ردوا حميدو؟ ردوا 3000 درهم. سير عيط على الوالد سير. عيشه ضغط جبن. سميتها زلمات. مو زلمات. هاي اش تقول؟ هاي 3000 درهم. باقي لكم 1,700,000 خصكم تردوه. انتو كتخلصوا 10000 ريال في الشهر. وين بحال كاع دابا 8 شهور مبقيتو خلصتوا والو. اش درتو ب 2 مليون؟ لقيتها مغرية العيد. اش قال؟ درنا العرس لخويا الكبير. انتم مسلفين فلوس باش ديروا العرس. برعوه 2 مليون دير بها العرس. كنديروا باش تردوا الفلوس. هو ضروري. بغينا نديروا العرس. شوف راه جانا القرار ديال المحكمة، انا ما رديتوش فلوس غندير لكم ال saisie. كتعرف ال saisie شنو؟ شنو؟ هزلنا الحوايج. واش بغيتو نهزو لكم الحوايج؟ عندكم شي حوايج بعدا؟ حتى الزربيت مشاو نفس الزربيت. كاين واحد الزربيه. سير جيب الزربيه. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. تا هو حمو زلماط. انا واحد الكريدي نسيتيه ياك؟ ما نسيتوش غير الدنيا اللي زيرات. هيلا يلاه. سلفتي 2 مليون، اش درتي بها؟ درنا بها العرس، بقى واحد شوية درت بيه شي معيزات. فين هما المعيزات؟ جا العام خايب وكلشي دا الجبل. ما عندكم والو؟ هاد الساعة كان غير الله. واش غنديرو؟ كاين لا خدمة لا والو. كنا خدامين في هاد المناجم عند اصحاب الشركة، دابا مشاو بحالهم خلاونا. كي غدير باش ترد الفلوس؟ كي غدير باش ترد الفلوس؟ ودي لا حول، راه دابا ملي خلاونا انا كنا كنتخلصوا الشهر للشهر، دابا ملي مشاو ما بقاو كيعطيونا والو وبقى علينا الكريدي، وغادي نشوفوا كنديروا نزيروا راسنا حتى نخلصوا ان شاء الله. ايوا انت ما بقيتش كتخلص، اش قال لك راسك؟ عرفتي شنو غدير؟ شنو نديروا؟ غنديروا معاك واحد الحل، غنعيطوا l'agence يقسموها لك، اش بغيتو ديك الزربيه؟ غتولي تخلص 5000 ريال في الشهر. اش بغيتو ديك الزربيه؟ غير بلاتي بلاتي. عندك فلوس باش تخلص؟ ما عنديش. واش حنا باغيين نديروا معاك مزيان كنقول لك غنعيطوا للشركة وانت كتقول لي اش بغيت الزربيه؟ خلي وليدات. شوف بلاتي قول لي الحل بعدا. واش تقدر على 5000 ريال في الشهر؟ مزيانه؟ نزير راسي على الله. 5000 ريال نزير راسي. راه هادي لهذا الشهر بعدا. ما عنديش. اش عندك؟ 100 درهم. راه ديك 100 درهم. يلاه الصباح تسلف تقدر. لا يلاه ديك 100 درهم. شحال غتبقى لك؟ غتبقى لك 150 درهم، 3000 ريال. غتزيد على الشهر الجاي 5000. 5000 و 3000 هي شحال؟ 8000. 8000 ريال غتقد عليها الشهر الجاي، غتصيفطها direct للشركة باش حنا ما غناش نرجعك. غتصيفطها للشركة direct. غتقد عليها ولا لا؟ ايوا نزيرو صافي. ولا راه غتبقى تزاد عليك الخطية، غتجيبها في راسك. شوف اش غندير معاك انا دابا، الحل مزيان. غناخذ هاد الزربيه دابا. اسمع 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 اسمع. غناخذ هاد الزربيه دابا، الشهر الجاي غتصيفط عا 5000. صافي؟ لا داكم لا ما تخليوليش الوليدات عند السرا، هذاك الشيء اللي كان كتابو. خويا الحياة ديالك هذيك، الله يستر عليك لما الحياة ديالك. حيد هادي من فمك، حيد. بقى تعطي هادشي لولدك ياكل. دير حجره في فمك، حيد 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 الدري. راه تخليو لنا الدري. شوف هي اللي عندهم اصاحبي، خليهم. حميد راه طلع الجبل، طلع عليا الدم، ما تزيدش عليا ستة. راه تخليهم عند الدصه صاحبي. بغيتي البهايم ما بقاوش ياك؟ ها؟ ما بقاوش البهايم. السلام عليكم. سلام اسيدي. توع السوق؟ لا. ها؟ لا. سميتك انت؟ عبد السلام زيد. عبد السلام زيد. اه. عندنا ما عرفتش عندك شي كريدي مسلف فلوس؟ لا ما سلفت والو، ما سلفت في المخزن. عند الناس سلفت. ها؟ ترجات لي المراة وسلفت 84000 ريال، داويت المراة ومشيت بحالي وجيت لهنا باش نخدم على الله. ما تسلفتي والو؟ لا. السوق فين هو؟ ها هو في الغار. نعيط. عيط عيط. واه السوق. هادي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي عسو بخير. لاباس الله يبارك فيك. بحال الناس ديال الكريدي. مشرفين عمس. عندك شي كريدي ياك؟ وديت شي حاجة. 8 مليون حاجة خير الله هادي. مليون ونص ماشي شي حاجة. ايوا ايوا رديت، راني بقيت كنرد. ما رديتي والو، عامين هادي باش خديتي مليون ونص. ايه ولا انا راني بديت شي حاجة في الاول. اشنو درتي من فلوسك؟ جي بغيت ندير شي مشروع ساعة مرضات لي الوالدة وبقيت كنديها كنداوي بها في دوك الفليسات. المهم حتى جاب الله مات وتقاضاو ليا الفلوس، ما عندي مناش غادي ندبر الفلوس. وجيت خدام. ايه جيت هاوط لهنا غير كنعتق غير روحي، وما حتى الدراري ما كيوصلهم والو. اش كتجبد هنا؟ اش كتجبد؟ كنجبد الكحل، شي حاجة الكحل. ها شوف، ها انت اخويا شحال تتبيع هادشي؟ ايوا كل نهار رزقو، مرة كتبيع ب 50 درهم، مرة كتبيع ب 800 ريال، مرة في النهار بعض الخطرات 3 كيلو، بعض الخطرات 2 كيلو. دابا عندك بعض الخطرات والو كاع ما كتلقاش. دابا عندك ما ترد لينا ولا الفلوس؟ عندك شي حاجة؟ لا دابا ما عنديش. ايوا واش غنديرو؟ اخويا الا تديو لي هاد السلعة هادي اللي عندي. شحال تما؟ شحال من كيلو؟ ايوا المهم داكشي اللي كان هو هذا. نشوف الناس اخرين ما يسلكوا لي شي حاجة لا هداهم الله. سول معاك. وفضيل واش عندك شي كحل؟ عندي شي بركة. راه الله يرحم باك، ياك ما نتفاك مع هاد الناس. انتما كتاخذوا كريدي في الاول كيجي كريدي ساهل، في الاخر ايوا هذا ما عطا الله اخويا، راه ما كرهناش. ايوا راه ما كرهناش اخويا. خليه قلت ايوا هادشي اللي عندك غدير. سير ديرها بحال والو غتبول عليا هنايا. قلت لك ديرها في ال coffre، علاش ما درتيهاش تما؟ حتى ال coffre ما بغاش يتحل. ألف 1200 انا جاب السوق. صافي 1200. اجا البركة 600 ديالي هذيك 600 درهم. الشهر اللي فات سكت انا 18 يوم وانت 12 يوم، راه 100 درهم. صافي بقات 500 درهم الله يجعل البركة. بحال اللي فات ملي خرجتي الطوموبيل بوحدك ورديتها خاوية. والله ما ديتها في l'aiguille ديال l'essence. المرة الجاية ديها 100 درهم. صافي بقات 400 مزيان. والقرارات المزورين ديال المحكمة مالو؟ قلت لك درت 45 وراه درتهم. حسبتهم اللي عطاهم لك السيد. داك السيد معقول، انا كنتيق فيها صاحبي. انا لقيتها 30، صدقت مصايب 15 اخرى 150 درهم. شحال بقات؟ 250 درهم اللي بقات لك من 1200. صافي بخير الله يرحم الوالدين. اش كتقول لي الله يرحم الوالدين؟ واش انا جالس كنقولب فيك عين بين، ما درت حتى شي مجهود باش نقولبك وتا حال فمك. واش خصني ما تفهمش؟ بخير 250 مالها ماشي فلوس مزيانه مزيانه. راه الخدمة الاولى اللي كنت خدام فيها راه ما كنتش كاع كنتخلص كاع، بعض المرات 5 شهور ما كنتخلصش وكنا صابرين. دابا الحمد لله راه بخير وقابل على داك الشيء. دابا كتقول لي شكرا. عباد الله، تعلم تقول لا. لا شي حاجة ما عجباتكش قول لا. اخويا نقول لك انا داير بحال هكا، انا ما كنقدش نقول لا صافي. وجاي كيغلبني، كتجيني من قلة الصواب غنبقى نتجابد مع بنادم على جدري. قلة الصواب على حقك. واش تنبي نبي والنبي براسو ما كانش كيديرها. كيفاش كان؟ راه كان كي négocier النبي، راه كان تاجر. كان نبي، كان نبي. ايه وتاجر. كان نبي. تاجر. نبي. صافي هنينا. وتاجر تا هي. مصيبة انت، مصيبة. شد فلوسك، ما فيك ما يتقولب. شد. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. السلام عليكم. عليكم السلام. الدار ديال عبو هادي؟ اه. عيطي لي. راه في الطوموبيل، نعطيه الخلا. عبو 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 واش عبو؟ هو عبو صباحات ولا والو. كريدي نسيتيه ليه زيتي ياك؟ فين كريدي؟ 2 مليون ونص عام دابا بقيتي رديتي والو. شحال؟ عام. 2 مليون ونص في عام. وانا كنت كنخرج ملي كنت خدام. وباك كتغوت. عاداوي. دابا ملي كنت خدام كنخلص، ودابا ما بقيتش خدام حيت جوجت مرة ثانية. ولدت لي الدراري بزاف وكسر عليا الصير وجلس عليا من الدار وليت ساكن في الطوموبيل. دابا عقول لي واش نسكن فيها ولا نخدم فيها. وشوف انت تسلفتي الفلوس، اش تسلفتيهم؟ شريت بها البرويطه. ايوا خدم البرويطه. وانا غنخدم مع صبروا عليا واحد 2 سيمانات 3 4 حتى 7 كاع ان شاء الله ويكون خير. ترى ما بقاش الصبر، حنا راه مزارينا في l'agence دار، بلاش ما نصبر. وري داك قرارات المحكمة. قاري شوية قاري. كنت قاري نكون في هذه الحالة راه ما قاريش انا. هنا كاينه 48 ساعة لما خلصتيش غتمشي للحبس. لا الحبس لا. ايوا شنو كاين شي حل؟ صبروا عليا. ما كاينش الصبر. واش جامع حتى شي فلوس؟ جامع شي فلوس ما تعطينا. ما جامعش وني صبروا عليا غنخلصكم. ما كاين لا صبر لا والو الله يهديك. كاين المشاكل ديروا معنا مزيان الله يرحم الوالدين. مزيرين انا عباد الله، عندنا ما نتفاهموا راه مزيرين. مهدي اشنو؟ اشنو؟ السيد راه عنده الحواله. واش حنا كنبداو نبيعو ونشريو في الحواله؟ واش علاش ما يتباعوش؟ لا يدك كبير قايد دابا يمشيو طايرين باهم. علاش؟ وتاش من الحواله لو كان ديال مواليهم راه ماشي ديالي. واش انا وجه الكسيبه؟ دابا خويا واش كاين شي حل ولا ما كاين حتى شي حل؟ صبروا عليا. هبط هبط ندوي معاك. هبط هبط وديروا قضية. دخلوا نتوما عندي شرب واحد قهوة باقا سخون. بارك الله فيك. الله يجزيك. القهوة. نزل نزل نزل. هبط حنا نعطيوك الحل. هبط. شوف انت دابا التخريجه عندك راه باينة. المراة مخاصم معاها. علاش مخاصم معاها كاع؟ اشنو؟ الصير. شوف حنا سيدي غندخلوا في خيط ابيض غنصالحوك مع مرتك، فهمتي؟ وغادي ترجع لها سيدي لدارك ولادك تنعس دافي مع راسك. احسن لك ما تبقى بارك هنايا شي نهار تفرقع عليك هاد البوطه. ما كاين معنا، ما كاين معنا. حنا غادي ندوي معاها، غادي تسمح لك تدخل انت تبات في داركم هاني، وغتبيع الطوموبيل اللي كتبات فيها ترجع لنا فلوس. صافي. نبيع الطوموبيل. نبيع الطوموبيل وتصالحوني مع المراة. ونصالحوك مع المراة. صالحوني معايا انا راه ما خضر ما نعرفش ندوي. كيفاش نقول لها سميتها؟ طامو. طامو اجي اختي الله يجزيك. راه حنا عارفينكم هنا، راه ما غاديش نتحركوا. الا خصنا نجلسوا هنا شهر راه غادي نجلسوا شهر. 4 مرات هادو حنا كنمشيو ونجيو، اليوم غتخلصوا. الكذوب هذا راه سالينا منه صافي. الله يلقى عليكم، الله ياخذ فيكم الحق. حقوا عليا. الله يلقى عليكم. سي الخضر كتخبى. ها في غادي غنقضي واحد الغرض. انا غرض في الغرضات كنعرف انا الغرضات ديالك. ملي انت غتقضي هاد الغرض هادوك الجوج راما شكون غيحضيهم؟ انت. وشكون قالها لك اخويا؟ انا راه غادا نعزي. وياك عزيتي السيمانة اللي فاتت. عزيت السيمانة اللي فاتت، اما دابا راه عزو اخر حيت اختهم جات من فرنسا وعندها غير نهار واحد هنايا وغتمشي للبلاد باش دير الصدقة لمها. خالتي تخلع من جنابك انت اش باغي؟ هي معايا انا حاضر. شغلك انت سير تقضي شغلك. سالا كي دايرة. صافي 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 انا غنمشي معاهم. ايوا هبطت سناني اني نازله باش توصل الماي. يلا نزلي. الخضر انا ما غاديش نتعطل، عندك تخليوني كنتسنى شوية ونصيفط message للنعيم. شوية كنسيتو حتى ما ساليتش. نسيتك؟ واش جبت سالا كي دايرة؟ هادي التصاره. والله الا انت تزوجتي بعدا باش نولي انا نسيبتك. شوفي واش هو هذاك. ما باش درت لك جوج ساشيات ديال السكر. يا الصعب. هبطي على الزاج. هبطي من جهتك حتى هي، هبطي من جهتك. ما تعطلوش. راه هو اللي شادني دابا غير ينوض ونجي. شكرا. اش كدير؟ مضاربة مع هاد الصمطه هذه ولات كتعكس. صمطه؟ يلا زيد زيد وزيد وزيد. زيد فين غادي؟ غير زيد اصاحبي، صبر صبر زيد. ما يديك. ها؟ وزيد اصاحبي الله يهديك زيد. اهلا بخير، صحة لاباس. وزيد اصاحبي زيد الله يهديك زيد. هاد المراد غتحسك لك غير المصاري. راني جيبي راني. لا خا لا بلاش بلاش. واش انت قربتي طلبتي ومازال كتحشم مني ولا؟ لا حاشا حاشا حاشا. برافو عليك، ما عندي ما نسالك. ضربت لك هوك وضربت لك هوك والو ما بغيتيش شي باش عجبتيني. ما فيه فايده شنو ندير؟ شتي انت والله الا معجزه، على عقلتي الا معجزه. وهذا الشيء علاش عجبتيني وعطيتك بنتي. ايه ولا لا حشم، بارك الله فيك. شتي البلاصة الوحيدة الحميد اللي ما كتخواش هي البيضة، عمرك ما تلقاها خاوه. شتي انا واحد الوقت كنت سكايري وسكايري نحيح، دابا كنديرو غير لقطات، كاس من هنا كاس من لهيه، بيره من هنا بيره من هنا، هادشي اللي عطا الله. هانا السي الخضر الغزال. ملي كنت كنسكر مزيان وكنشط كنهبط للبلاج، كنتخير شي راس مزيان مخر ولا لسان ولا كرعي، وكندخل للدار مع ديك 3:30 الصباح كنفيق البازار كامل، ونوضوا ونوضوا تاكلوا ونوضوا تبسطوا مع راسكم، واه ما تيبغيوش كنبرزطهم. نعيمه صيفطات message خصها نمشيو تعطلنا عليها. خلينا نكملوا كاسنا صاحبي. نقول لك واحد القضية خصك تعرفها عند الرجال، عمرك ما تحني الراس للمراة كيف ما بغات تكون واخا بنتي. لا راه مراتك عيطات 6 المرات، خصنا نمشيو تعطلنا عليها. ليم خلص معاك خلص. 120. واش عندكم شوشع كتحشموا عليه ولا ما تكسبوه؟ فين كنتو سعادي وانا كنتسنى؟ دويو تخصو خلاص انت وما دويتش معاك. استي الخضر فيك انتي مزيان تبارك الله. اش كتشوف فيا حلمك؟ مزيان تبارك الله. يلاه واخا انتيا بلاتي. كيفاش كومبري كاع ما داتها فيك. كيفاش زعما ما قضينا والو؟ ما كانش عندنا الوقت باش تشوفو. معليش مرة أخرى نسلفو لك، قلنا بحال يلاه شريتي. صافي يا مرة واحدة. حلوة حلوة. راني سوس، راه خصني ندير مولاي. نمشي نوصلكم؟ لا لا شكرا. يلا بنتي كي جاتك باغا زوينة حلوة. شوف نمشي معاكم. خصني نخلي مونيا مع الوالدة هاد السيمانة، الظاهرة راه مسافرة الرباط. لقات واحد الخدمة جديدة تما قطعت. شنو خدمة؟ Centre d'appel. كتدخل سيمانه هي سيمانه لا. عرفتي الطوموبيل تخليها عندك تجي مورايا غدا. انت ما تخرج؟ خفت نخليها بوحدها وتبدا تبكي. ما تقول لها شي حاجة بحال ديما وصافي. داكشي باش كنديرو مع امها ماشي معايا. خلصت كلشي اخويا. المشكلة دابا هي غتبقى مع الوالدة السيمانة كاملة، وانا خاصني نبقى حيت زهيره يمكن غتجي اليوم. عرفتي عيطات ليا بغات. كنتي تقولها لي في الاول، قولها لي وسير عيش الحياة. مالك عندك تمشي للبار بلا بيا؟ البار باغي الحزق، انا باش غنمشي للبار. مصيبة. نهار كامل وانا خدام، المغرب كامل تساليتو، جوج دريال كربح انا جا نعطيها لك. المهدي ما بقيتش غادي نعاود معاك الهضرة. انا ما بقيتش قاده، يعني ما بقيتش قاده، ما بقيتش قاده نقابل لك بنتك، وحتى الفلوس اللي كتخلي لي في الشهر ما بقاوش كافيين. اش غندير؟ اش غندير؟ نلقى خدمة اخرى نخرج من هادي، كي غنعيشو بين ما نلقى خدمة اخرى كي غنديرو؟ واش بغيتي بنتك تعيش في حي شعبي؟ ما الحي الشعبي ما كبرناش فيه حنا. هداكشي كان زمان، هي مات العز، اما دابا كلشي تبدل. بنتك كبرات ومصاريفها حتى هي كثرات. بنتك راه خاصها اللبس، خاصها ال portable، خاصها المدرسة، سمعتي؟ ما عرفتش ما نقول لك، ما عرفتش ما نقول لك. عرفتي شي جات مليح؟ عطيها لامها وهنينا. ما راه سمحت فيها، زادت وخلاتها. اش كتجبدي اليوم؟ عندي واحد الحل. لقيت بواحد المراة في السوق ونعتت لي واحد السيدة لاباس عليها، غادي نعطيوها الدريه تربيها وتهلا فيها. غتبيعي مونيا؟ شي بعدي غتبيعي بنتي؟ ما غاديش نبيعوها. شنو هي ولا اش غديري؟ اش كتقولي لها لاباس عليها؟ هادشي في مصلحتها ومصلحتي ومصلحتك. اش كديروا نتوما هنايا؟ يلا يلا. نتابعوا معنا الناس ديالنا. كنا في السكي ودرنا قصيدة. راجلي اليوم في الكوما وانا تهرست. ما يكون باس على c'est bon، merci merci رضوان. Bref، les chiffres نازلين. اش واقع؟ ولينا حنان. راه هاد l'agence خدامه و les salaires ديالكم غتاخذوهم في الاول الشهر حيت كتزيروا ليا les mauvais payeurs. غنعمل واحد la mise au point، quelques avertissements au passage. وعندي liste هنايا فيها حامد دركون et مهدي عطاف. فين هما؟ نتوما بزوج سجلتوا اضعف مدخول في هاد الشهور الاخيرة، بالخصوص les 3 derniers mois. Zéro remboursement. لا تاجا، حنا راه خدامين وجهدنا كنديروه، ولكن بكل احتراماتي راه هنا كيجيو فينا هذوك الدواسه المكحطين. ما يمكنش تقول هاد الهضرة هادي، اسمح لي. هنايا في هاد l'agence هادي راه ما كاينش هداك الشيء تاع البيستون والوجهيات وداك الشيء. C'est fini ça. En plus, vous deux, vous avez de la chance, vous travaillez dans une région du Maroc où les villages واحد حدا الاخر. هما واحد حدا الاخر، ولكن راه الفقر لالا. Alors كيفاش بغيتي les mauvais payeurs ما يكونوش فقراء؟ بغيتيهم يسكنوا في كاليفورنيا؟ مدام، مدام، الله يخليك، راه اللي ما كيخلصوش هما الناس اللي لاباس عليهم ودايرين المشاريع. حنا كيحسبونا بحال الحشرات، هما كيتفاهموا مع اصحاب الكريديات باش ما توقع بيناتهم لا عداوة لا حتى حاجه. شوف، انت عقلت عليك مزيان، انت شيبتينا انا ومول الشي. هي مات كنت محيح فاش كانوا les syndicats وداك الشيء. عرفتي اش غدير؟ هز الدواسه ديالك وبرا. Bon، عندي deux choix. Le premier, un plan de licenciement et les salaires baissent. ولكن انا امرأة اعمال، عندي قلب كبير وما تنبغي نظلم حد. اذا j'opte pour le deuxième choix. سمعوا مزيان، غنوليو كاملين des auto-entrepreneurs. اي كريدي رجعتوه غادي تاخذوا عليه 5%، وزيروا ليا les mauvais payeurs، وغادي تشوفوا غتربحوا مزيان وحياتكم غتتبدل وغتربيو وليداتكم مزيان، و les salaires ديالكم يقدروا يتضوبلوا في 4 الخطرات حتى ل5، و les charges ولا les cotisations sociales هذاك الشيء كامل غادي يتحيد. اللي رجع 100 مليون غادي يربح 5 المليون. الوقت راه صعيبه، فكروا مزيان وخاصنا نتعاونوا ونتحملوا مسؤوليتنا اليوم كاملين pour le nouveau monde. وانت سي مهدي وحميد، سمعوني مزيان، c'est mon dernier avertissement باش نكون واضحة معاكم. عندكم شهر، les résultats ديالكم الا ما طلعوش مزيان راه الباب. صاحبي واحد هو اسمه تزوينير. تزاول. تزاول كان قريب كنت هذا. باقي ناس. علاش نزلتي هنا؟ دانيش نعس. مالك؟ أغنية هادي كتجيب لي البكا. يا صاحبي هاد الأغنية عرفتي شحال شطحت عليها ديك النهار العرس ديال بنت خالتي. الله يرحمك كاين راني برا. تعال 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 قريبك قريبك يا صاحبي تطلع تطلع. لا سير لا تعس. سير سير خليها تتسالي هاك شي الناس. غلط عليك سير سير. يلا تنعس. والله مادي سير سير الله يحفظك. هادي يا صاحبي غلط عليك. صافي يا صاحبي سير الله يحفظك حميد. غلط عليك سير سير تخفف. هاني الله هاني سير. يلا تنعس. سير اصاحبي سير. يلا والله ما مشيت ما مشيتي معاك. والله لا مشيت ولا لا والله ما تحركت لما مشيتي. صافي سير سير صاحبي. الله يلا يسمح لنا واحد الله حنا جايين طايرين. ها مو طاكسي غادي. واخا يلا سمح لنا. كيفاش طاكسي؟ درنا معاك مزيان وصلنا كتقول لها طاكسي. يسمح لنا الباترونة مقلقة واحد الشويه الله يرحم الوالدين. شوية يا صاحبي طاكسي. الله يجازيك خير. غتخلص. هادو كانوا فيه 8 ودابا 6 وبنفس الثمن. اش هادشي هذا؟ هادي 21 اكتوبر، دابا يومين غتبيريما هاك شهر واحد باقي اي 19 اكتوبر، هادي خصها تشرب اليوم. هادي 2 في شهر 2 نهار عيد الميلاد ديالي. نهار نشربها غادي نتفكرك. عرفتي الا تقرعت والله تندعي معاك. يلا هاك دوزو دابا للسردين. شوف عليا ولدي شحال كاين شي حاجة في المصحف ديال شري. مسح بداك ال journal واخا كيشري تحت. واش درنا في داك الكريدي؟ هادشي علاش حبستي الماكلة؟ ماشي حيت وقفتي عليا على الكريدي ما راتكش تاكل. كون انت مالك والو، انت راك خدام. الهضرة الشريف راه صافي، راه العالم تبدل. العالم ما تبدلش، حنا اللي تبدلنا. ما كذبتيش والله ما كذبتي. تبغي شي مراد اخرى؟ حل شي واحدة اخرى. الله يكرمك. الصحة. كيعجبني هذا ديال الزيت احسن من ديال المطيشه. ياه ايوا كلها وذوق وداكشي. كاين ديال الحامض حتى هو مزيان. كيديروا مع الزيتون حتى هو مزيان ما بيه. كان هادشي كيتمشى ما بقاش. كديرش الحار؟ لا لا دير شوية الحرار باش هو اللي كيزين الطعم. وايامات كنت كندير الساندويتشات وكانت الدنيا عامرة هنايا، كانت واحد المدرسة غير هنا راه ريبوها حيدوها. كان كلشي كيتكب عندي. الطون غيتمشى لك مع الدراري. ويلي ويلي ويلي. كاين مشى حيدوا المدرسة. والناس ما بقاش ساكنة هنا. تقنا ديال البلاد. هي هذه من جيبات. هي هذه. فين غادي هذيك راه ما كتخرجش. عرفتيها ما كتخرجش. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمح لي اخويا، كاين شي اوتيل هنا؟ لا عندنا اوتيلات هنا، صافي انت قاعد في مراكش. سعيد. نعم اخويا. حل يلا حل يلا بيتك ديال الغرب يلا. استناوني نمشي معكم الى حل. دخلوا بالسلامة. دخل اصاحبي انا غنسد الباب. سير اخويا، سير اخويا، سير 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 اخويا. رضا السعودي. قلنا والو بهادشي. شوف اصاحبي، تسلبوا الشراب ادخل اصاحبي تطاسى مع راسك. راه شي جوج معلمه. صباح حميد بركة. ديك اخويا بغيناهمش. بشوية يا انت بشوية اصاحبي، راه فزعتي الصندوق ما بقى صالح لوالو. وحاول على ذاك الراس تبقى بحال هكا تنشر ليا هنا في الارض. بدل لي الصندوق اصاحبي، راه معاك شي جوج. لا صافي يا صاحبي صافي ما بغيناهمش. زيدهم شي جوج على حسابي. بشوية يا صاحبي راه قلنا لك بشوية. والله يا ما تنقتلها. وسير هي دابا جالسة تحمقنا في مخنا صاحبي، سيمانه وانت طالع عليا مخي غنقتلها غنقتلها وقتلها. خوت منين؟ كازا. كنحمل دين ام هذيك المدينة. لازم في دين امها ما يتحمل مع كثرة الفساد. شنو كاين؟ هي داكشي اللي كيقول عليها بصح. هي كاينه، ولكن المشكل ماشي ولاد كازا، المشكل العروبية اللي معمرينها وكثرة البنات اللي كيخرجوا يطبقوا بالليل. هذيك المدينة دات ليا كلشي. مشيت ليها مولا 18 عام. ضربت فيها الكرفي مزيان على قلبي. جات خلطات عليا وشدت الطوبيس 56 وركبت في الترامواي. كنت كتعاود ليا على البوتيكات والبحر. انا كتجيني كازا كاع ما فيهاش البحر. ما عمر هزيت عينيا السما وبانت ليا شي عوا فين ساكن. واحد النهار وهي تغبر عييت ما نقلب عليها، عييت. فين غتقلب على بنادم في ديك كازا؟ فين؟ مشيت بوحدي وجيت بوحدي. ما فهمتي الطقلو لا في كازا ولا في العيالات ولا عاد كداوي عاد كتهضر. 3 سنين وهي غابرة على الدوار. حتى البارح عاد جات تشوف والديها. هذه الاخرى ساعات الفوت كطير ما بقاش عندي دابا. شوف فيها بارك عليك انت صافي. حل قرات الروح. حل بلا ما نمشيو مشى الحال. لا غنمشيو اصاحبي وغنمشيو. وفين غنمشيو؟ دار الطويميات. يلا نمشي. يلا. عندك صاحبي عندنا عزيز. لا صاحبي لا. هاد الكلمة عندكم وجع، خصكم تقولي شي براحة كان غير عندنا. خطر هاد الكلمة. هاد الكلب موس ملايكة وباه ريكس. والكلب غيتقلق ولا تقلق غاهربو وتخزنو. وانا غدا الصباح نجيب لها واحد جديد. وراه ما بغاتكش وما بغاتكش. واش نبقى نعاود لك انا ما بغاتكش؟ وراه سقاصح بحال اختي كيطوها. وهالشيخ صحية الراس فين وصلاتها وبقاتك معفرة حتى داها الزمول. حدك تم، ايه حدك تم. ما كنحملش اللي عاير ليا بناتي. وعندك الصح، عنده الحق با الحاج. راه كنتو تقدروا تبعدوا على كاع دوك المشاكل ديال اختها. وانت اصلا الدراج قال لكم راه ما قال حتى شي باغي يتزوج على البنت الله يهديك. نقدر نعود مع الكازا كاع فاهم. وانت راه كلب. تيدويتي دابا بديتو كتفاهموا. اش كتقول نتوما مالكم دابا؟ هي فاش قالت ليه كلب حنا عارفين هي كتبغي الكلب ديالها. انت مثلا كتبغي امك؟ لا. ويلي اش مخربق اصاحبي؟ راك معكس اصاحبي. غير مثلا كتبغي امك؟ واخا كنبغي امي زيد. تقدر تعاير شي واحد بامك تقول ليه اسير امي؟ لا لا ما جاتش، ما عرفتش. ايوا راه حتى هي بحال هكاك، هي كتبغي الكلب ديالها، ما يمكنش غتبغي تسب شي واحد تقول ليه اسير الكلب، وفاش قالت ليه كلب راه من بقوة المعزه ديالها ليه داك الشيء علاش قالت ليه الكلب. اذا دابا هما بجوج كلاب ديالها كتبغيهم بجوج، كتموت عليهم. اشتي انت واسكت اسكت، وربي الزين يا صاحبي، ربي الزين. حادة ودابا اش قلتي؟ دابا انت واش كتفهم ولا ما كتفهمش ولا عمرك ما غادي تفهم؟ شتي انا وياك راه ما عمرنا غادي نتزدان. انا ضربت الريحة ديال التبن وديال الدجاجة كرهتها. انا راه ما عمرني باقا نحط رجلي هنا، فهمتي؟ حاجة انت اصاحبي طاح الصنادق تبول في الزنقة. ها؟ وانا كنبول في الزنقة والله تمشيت للكابينه. ما السوداء. مشى للكابينه. والله يا امك انت واش انتم ما نعملوش الشيطان مني يا صاحبي، بعد انا عطيتني الشيطان بعد مني. شوف تهزوا تجمعوا لي من هنا، يلا تهز السي، يلا خويو. حنا راه ما نقدروش نصبروا عليك الشريف. لان هادشي ديال الكريدي راه ما فيهش اللعب. دابا انت خدتي الفلوس صافي خصك تردهم، هادشي اللي كاين. ماشي النهار الاول كتاخذوا الفلوس وفي الاخر تقدموا اعذار، هادشي راه ماشي معقول. السلام عليكم. وعليكم السلام. كويس داتاي وليداتي. ما بغيناش اتاي. ايوا نشاركوا بعدا الطعام. اش غنشاركوا معاكم الطعام؟ لاش؟ داكشي ديال كرم الضيافة، حنا المغاربة كنتهلاو في عباد الله عطاهم اتي الخبز، ما عندي ما ندير بهاد الهضرة. فينا هو ولدك اللي خدا الكريدي؟ عمر دابا يجي. شحال مرة وحنا جايين كتقول لنا هو غيجي، فينا هو؟ انتوما ناس كبار وكتكذبوا راه ماشي معقول، هادشي راه حشومه. اودي اش غادي نقول لكم، ولدي عمر فاش مشى للبنكه يشد الكريدي زور الوراق والبنكه قبلات ليه على داك الشيء، من حينتاش بغى يدير واحد الحانوت ديال التليفونات، ولكن هو ولدي ملي شد الكريدي مشى حرق بيهم. حرق بيهم؟ دابا انا ما عرفتو واش حي ولا ميت. داكشي الحياة ديالك انا، واش ولدك حي ولا ميت؟ ماشي شغلي انا. واش عندكم شي حل باش غتردوا هاد الفلوس؟ ما كاينش شي حل غنحبسوا هاد الصبر هنا. نوض كاع انت غنمشي نجرب هنا. انا نعيط تخرجوا راسك عمي. انا نعيط، هادي هي خدمتي. غتردوا الفلوس ملي كتاخذوا، ملي كتاخذوا الفلوس ردوه، ردوه على الاقل عباد الله. كنتي ما فيا ما يطلع البيت. نعم يا سيدي. شكرا. مرحبا. قولي واش كاين شي بلاصة زوينة نقدروا نخرجوا ليها؟ كاين واحد ال resto ما بعيدش كيدور قدام مخيرين. لا نقول لك شي بلاصة تقدر تطرا فيها شي حاجة، فهمتي؟ بغيوك شي بلاصة فيها الدريات زعما. هنا البلايص اخويا ما كاينينش، ولكن كنعرف بنادم، دابا نعطيكم النمرة. ثقة زعما؟ اكثر من ثقة، انتوما راه اكثر من الصحاب، راكم clients صاحبي. راه اخويا ديك النمرة الله يحفظك. تمنيتي بلاصة كاش كيسحب لي انا. المهم انا راه ما معاكش. لا صافي. اخويا زاهية الدراري. ضايفين ولكن ماشي الشكل ديالنا هادشي. ما تعيط لي مالك اصاحبي، الامور كيخرج بكري. صافي ماشي مشكل. الرجال على بغيتي هاد الساعات هما اللي غادي نلقاوهم، ما عنديش مشكل. شوف غير نساو الشغل. الله يحفظك، بارك الله فيك. نتوما تقنت خطير، نتوما مشيتو بعيد، مشيتو بعيد، دايرين بحال البنات. السي المهدي، السي المهدي، كانوا طيبات في الحمام، الا بغيتي راه يدلكوا ليك. نار الشيطان السي المهدي، خذوهم غير وناسهم. الليل طويل، البيوت باردين، نديرها وحدك في الفراش. لاباس اخويا؟ واش هانيه؟ اجي اجي والله والله بقاش بوحدك اخويا. ما كاين باس. كارثة اخويا، ضاع لي ولدي. مسكين، شحال في عمرك؟ ما عنده عمر، مراتي كانت حاملة بيه 5 سنين وانا كنتسنى يتزاد عندي شي دري. خسر الروندات الشفار، السلطات، مجرم خطير هربان من الحبس، كيقلبوا عليه في كل بلاصة. عمري ما فرحت بهاد الفرحة، الدري غيتزاد وهاد المجرم انا شديتو. ملي تعرف بلي الفرحة كثيرة، عرف بلي شي حاجة جاية ماشي هي ديك الطريق. جاتني مكالمة في الطريق بعد خويا، ال réseau كان ضايع. آخر كلمة سمعتها قبل ما يتقطع التليفون هو الدري مات. الو الو نعيمة. لا، ميساجات ديال الاشهار. قبيلة ما سمعتش التليفون مزيان، ولدي عايش، مراتي اللي مات. ما عرفتش شنو طاري ليا، واش نفرح حيت الدري عاش ولا نبكي حيت مراتي مات. ما عرفتش شكون نبغي شكون نكره ولا نبكي. واش انا تمنيت مراتي تموت باش يعيش الدري؟ يمكن جاتني هاد الفكرة، غادي نكون جريت عليها ونخشي راسي وسط الرمل وننساها. ياك ما سيدي ربي استجاب ليا، حتى خويا ما فهم والو. المرة الأولى قالوا لي بلي الدري اللي مات، ملي عيط لي دابا قال لي مراتي اللي مات. فهمت والو، ضغط، ما قدرتش نتنفس بحال شي صخرة. ربي كبير، ربي كبير، وعلى معجزة كبيرة. الله يعاونك على محينك اخويا، الليل بدا كيطيح وباقي عندنا الطريق خاصنا نمشي. عافاكم عافاكم عافاكم، ما تخلونيش بوحدي، عافاكم. بغيت نطلب منكم واحد الطليبه. مرحبا. شنو مرحبا؟ شنو مرحبا؟ قول بعدا اخويا. انت غنعطيكم 3000 درهم، وصلوا لي هذا المجرم الحبس، راه في طريقكم. ما كرهناش نعاونوك ولكن خصنا نمشي. عندنا الخدمة والله الا عندنا الخدمة. اش جاب الخدمة للهضره؟ اش كدوي على الخدمة؟ هات عافاكم، هات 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 3000 درهم هاي، وها الورقة ديال ال recherche والعنوان راه كاين تما. هات نمشي نتكلف بالحيين والميتين ونشوف الدري اش خاصو، ما عنده حد من غيري. نمشي ندفن المرحومة ونطلب منها المسامحة. يسموني البابا ديالو. انا باقي عاودتو ما غتلوموا غير راسكم. اش هادشي جايب لي؟ انا اللي ما درنا كاع الناس هذيك البركة لا لقينا. ما قدرتوش باقي تخدموا نخرج انا نخدم. مرة اخرى سي زموني يجيبو اكثر. ان شاء الله. ايطو قولي قوتي. زموري صاحب دعوتك راه باغي في الدوار، كيقولوا هرب من الحبس. ما سمعتنيش. شي تبدل بزاف. تشوفوا يشتي بالباطن. سنيت على قبرك في الدار، بقيت سنيت. فالسبب شو كتب يكتب وقف بالي ما تسمعني حاضر، ولكن بعد سمحت فيه. حميد قالنا زعما كتبان لك هاد العافية تبقى شاعله حتى الصباح؟ ما عرفت، ماشي شي بارد، ماشي مشكل. كيبان والو اصاحبي، النجوم غابرين من السما، القمرة حتى هي غابره، الظلام طيح كتير. قلت لك زمان معايا العود ما بغيتيش، ها حنا. ملي كنت صغير كنت كنكره المخيمات. كان الوالد في الصيف كيصيفطني بزز مني. مرت با كانت كتحرشو بالعاني باش تفك مني. درعي صحابي غاديين فرحانين وانا غادي كنبكي معزول بوحدي في شي قنت. كانوا كيعيقوا بيا وكيحقروني. كنت محقور من كل شيء، من الدراري صحابي حاقريني في الزنقة في المدرسة، ومرت با كتحقر عليا في الدار. دوزات عليا العذاب ديال بصح. هادي نعستي بالمال. انا كنسمعك. سعداتك اخويا، قلبك قاصح، حتى حاجة ما كتاثر عليك. ما عرفتيش عندي لداخل كاع ما تكون بحال هكاك. عاودي انت شي قصة ديالك. شنو نعاود لك؟ اللي كان ندوزو الوقت نسيو شوية. القصة راه كاع ما كتنسي، ديما كتفكر لواحد في شي حاجة. شي القصص كيعيشوا في ودنينا دوك اللي كيسمعوهم، ما بقاتش كتعاود كتموت. الفالضه ديالي انا اللي جريتك لهادشي. حتى انا في الاخر قلت واخا، القصة ديال ولدو بقى فيا وقبلت. كنقبل كلشي، كنخاف الا قلت لا تضيع مني شي حاجة. كرشي كبيرة، كناكل بزاف وكنشرب بزاف، خصني نحبس. اما الاخر بالي غدار من عيني، حسيت بيه ما غيرجعش. عاود لك شي حاجة دابا؟ سير عاود لي. زهيرة ما كتخدم لا في الرباط لا في centre d'appel، وبنتي ما جالساش مع الوالدة غير بين ما تجي، راه ساكنة تما دابا. واحد الصباح فاقت زهيرة، جمعت حوايجها ودزت البنكة خوات ال compte وزادت في حالها، ما عمري عاود شفتها. اوه زعما كنتو بخير اصاحبي، عمرني كنت كنتصور هادشي. حتى حنا اخويا ما كناش كنتصورو. ماشي هادي القصة اللي كنتي كتسنى. عندي واحدة أخرى كانت كتعاود لي والدة فاش كنت صغير. واخا عاود لي. دي واحد العائلة في الجبل كان عندهم جوج تويميات، وحدة فيهم كيبغيوها جوج ديال الرجالة، واحد الشفار قطاطعي لاباس عليه، واحد ما فحالوش. هي كان كيعجبها داك اللي ما فحالوش، وكان صعيب، ما كان كيظلم حد، معقول ومهيب. هذاك الشفار هي ما يشري في الذهوبات والكادوات، ما عمرها داتها فيه، يا عينيها في الاخر ما لقى ما يدير. داك الشفار جمع مع شي صحابو داروا الاخر مونتيف صافطوه للحبس، ومشى هذاك الشفار لدارهم وخطبها وصدق مجوج بها صحة. واحد القضية ما قلتش لك، ديك البنت كانت كتصايب الزرابي، احسن الزرابي ديال المنطقة، كلشي كيمشي يتقدم من عندها. وقت ما كتصايب شي زربيه كترسم فيها الوجه ديال هذاك اللي مشتو، هذاك اللي كتبغي. كان غيجهل الشفار، كيقول للناس ديالو غتمشيو غتشدو الزرابي غتحرقوهم، ولكن كل صباح غديو لها الخيط وتقول لها ترسم اللي بغات في الزربيه الا الوجه ديال هذاك. والو كيسالي النهار كيمشيو يشوفوا الزربيه كيلقاو وجه الاخر. ما نساتوش. باش كتسالي القصة؟ كلشي ينعس، كلشي ينعس، يلا كلشي ينعس. ناس ناس. ناس. نعس يا وليدي، نعس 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 يا وليدي، نعس نعس يا وليدي. شوف دابا حنا خرجنا من هنا من المغرب، هي هادي قاصدين الطاليان باش نيفيتيو حنا les garde-côtes نهائيا. اش درنا؟ عوض باش نقصدو سردينيا هنا قصدنا مارساي هنايا. بقى غادي بينا ال bateau غادي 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 حتى لواحد الوقيته بحال تلفنا وهي تبان لينا la côte، قلنا صافي هادي هي الطاليان. وصلنا نزلنا تلاقينا مع شي وحدين شي خياتنا قلنا لهم روما روما، قال لك لا راكم في ازمير. ازمير؟ كيفاش ازمير؟ فين جات هاد ازمير؟ قال لهم راكم في تركيا. تلاقينا مع واحد تركي كيهضر بالعربية، قلنا راه خصكم تمشيو لاسطنبول. ورانا منين نشدوا ال car، شدينا ال car مشينا من ازمير حتى لاسطنبول. في اسطنبول قال لك لا خصكم تمشيو لاكساراي. مشينا اخويا لاكساراي. في اكساراي قال لك الا بغيتو تحرقوا خصكم تشوفوا les Africains راه كاينين في يانيكابي. مشينا من اكساراي ليانيكابي. فاش تلاقينا مع les Africains قال لك نتوما عندكم الفاتشه ديال العرب، غتخالطوا مع دوك اللاجئين السوريين ومنها غتسلتوا اليونان، ولكن راه ماشي من هنا غترجعوا لازمير. رجعنا من يانيكابي رجعنا لازمير، وفي ازمير وحنا نسلتوا لهنايا اليونان في اثينا. وصلنا لتما، ولكن باش تخالط مع دوك السوريين خصك تهضر الهضرة ديالهم اللهجة ديالهم. انا الدارجة عندي ملاوطه بقات لي على السورية. ولكن شوف كاين شي دراري ولاد كاسا وكيطيروا في السورية بحال باب الحارة صافي. هما دازوا وانا رفولاوني للمغرب، وانا معاكم كنعاود داكشي. وقع.